السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي المتابعين وأعزائي المشاهدين، اليوم إن شاء الله بيكون طبقنا قطائف. طبعا إن شاء الله ينال إعجابكم. هو طبعا طبق حلا. المقادير طبعا والمكونات: كاستين دقيق أبيض، كاسة ونصف موية، ملعقة طعام حليب، حبة بيض، نصف ملعقة خميرة، ملعقة سكر، ربع ملعقة بيكنج بودر. الحين نبدأ بالعجينة. كاس الموية، حبة البيض، الفانيليا، السكر، البيكنج بودر، الحليب مع شوية ملح. الآن نضيف الدقيق. الحين كملنا نخلطها العجينة، بنضيف لها شيرة. هذه الشيرة طبعا أحطها بالأخير عشان يجي لون القطايف كله لون واحد، يجي لون ذهبي. بعد ما خلصنا من العجينة الحين نحطها، نتركها لمدة 10 دقائق. الحين خلاص مرت 10 دقائق، خمرت العجينة لأنه أنا عجنته بموية دافية، عشان كذا خمرت سريع. الحين بنحطها على التيفال. طبعا بنخلي النار هادئ تاخذ راحتها وتكمل، يعني تكون كلها زي العيون. أعزائي المشاهدين، الحين طبعا نحن قد سويناه كم حبة، وهذا شوفوا لونها كله يجي نفس اللون، كله بسبب الشيرة هذه. لو ما حطيتش الشيرة بيجي كل مكان لون. طبعا أنا خلصت أخبزهم، والحين قلت لكم كله لون، صار لون واحد زي كذا. والحين بنبدأ الحشو. طبعا القشطة تبع أمس اللي أنا سويت بها اسمه زنود الست. أيوه. أنا بحشي فيها طبعا على حسب الرغبة، ممكن تحشوا بمكسرات، ممكن تحشوا بجبنة، ممكن تحشوا بالقشطة. أنا حشيت بالقشطة اللي حشيت بها زنود الست أمس. على فكرة برضو تبغى لها تسكير تمام، هي تسكر كويس بس برضو احتياطا، يعني اضغطيه هنا بالأطراف. الحين كملنا الحشو بالقشطة، ودحين بنقليها. لا الحين بنبدأ نقليهم. الحين نقليهم بس كذا اللي هي حوالي دقيقة ونطلعهم على طول. الحين نطلعهم على المناديل الرول. الحين أعزائي المشاهدين وأحبائي المتابعين، أسقيها بالشيرة اللي هو القطر. طبعا أنا القطر سويت له 3 نكهات، اللي هي الفانيليا وماء الورد وماء الزهر، خلطت شوية بشوية. وألف عافية عليكم، وزينهم بالفستق.